السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنبدأ النهاردة ونكمل الفيديو، وبنعمل الجزء اللي من تحت للفستان. وطبعا الغرزة المناسبة اللي تناسبكم تعملوها، مفيش مشكلة. غرزة النهاردة سهلة جدا، وبتتكون من 4 خطوات. كل خطوة فيهم هنتعلمها مع بعض في الفيديو، وما ننساش مع بعض اللايك الجميل هيساعدني جدا، وما اشتركش معايا يشترك ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهارده. هنبدأ مع بعض نعمل بقية الفستان، وهنبدأ معاكم عقدة البداية، بس جزء بالشكل ده. تمام. هاجي في الجزء بتاع المرد احطهم فوق بعض بالشكل ده، وباجي هنا اهي اول غرزة مع الغرزة دي. طبعا انا عملت مرد من تحت غرزة الحشو. تمام. خدت الخيط اللي انا عملته الغرزة الاولانية دي، وجبتها بالشكل ده، وطلعت بيها من الغرزة. تمام. معايا الخيط يبقى معايا كده، وبعدين طلعت عملت غرزة، جينا هنا لاخر السطر ودخلنا في السلسلة التالتة، وعملنا منزلقة، والعمود اللي وراها برضو، ودخلنا في الفراغ السلسلتين، وطلعنا 1 2 3، واشتغلنا عمود 1 2 3 وعمود تاني. تمام. في نفس المكان، وبعدين عملنا 1 2، وجينا في غرزة حرف الفي هنا، وعملنا عمود ومكملش، خدت الخيط ودخلت عمود تاني مكملش، وقفلتهم مع بعض بمنزلقة، وبعدين 1 2 3، وخدت الخيط ودخلت تاني في نفس المكان، عملت عمود وما كملتوش، وعمود تاني وما كملتوش، وخدتهم مع بعض بمنزلقة 1 2 3، دخلت خدت الخيط وفي نفس المكان عملت عمود وما كملتوش، عمود تاني، وشبكتهم مع بعض بمنزلقة، وبعدين 1 2، ودخلت هنا واشتغلت 1 عمود 2 عمود 1 2 3، في نفس المكان عملت 2 عمود 2 سلسلة، ودخلت هنا في حرف الفي وعملت عمود ما كملتوش، عمود تاني وقفلتهم مع بعض، وبعدين 1 2 3، خدت الخيط ودخلت عمود تاني مع بعض بالشكل ده بمنزلقة 1 2 3، في نفس المكان عملت عمود وعمود تاني وقفلتهم مع بعض بمنزلقة 1 2 سلسلة، ودخلت على الغرزة اللي وراها، عملت عمود 2 عمود 1 2 3، ودخلت عملت 2 عمود تاني 1 2. نمشي كده لغاية آخر السطر بنفس الطريقة دي، وهرجع لكم تاني. تمام. دلوقتي هنبدأ السطر الجديد، وهدخل بمنزلقة برضو على السلاسل والعمود اللي وراها، وأدخل على الفراغ هنا، وأطلع 1 2 3، وأعمل عمود و2 سلسلة، وأدخل تاني أعمل عمود 2 عمود، وبعدين باخد سلسلة واحدة وأدخل على الفراغ الأولاني، وهما عشان يبان كده على أول فراغ هنا في 2 فراغ، بدخل على الأولاني وبعمل عمود، العمود بيبقى 2 مع بعض زي الأول اللي تحتيه كده، بنقفلهم مع بعض، وبعدين باخد 1 2
3 وباجي هنا على أول واحدة بدخل بالشكل ده، بعمل غرزة بيكو وبدخل في نفس المكان، بعمل عمود ما يكملش وبعمل العمود التاني. تمام. وبعدين باخد 1 2 3 وباجي الناحية التانية وبعمل عمود 2 عمود وبقفلهم بالشكل ده، وبعدين 1 2 3 باجي في الغرزة من تحت وبعمل بالشكل ده غرزة بيكو، وبدخل في نفس المكان وبعمل عمود ما يكملش واعمل عمود تاني وبقفلهم بمنزلقة بالشكل ده. باخد غرزة واحدة بس وباجي ادخل في الفراغ دوت وبعمل 2 عمود وبعدين 2 سلسلة 2 عمود، باخد سلسلة وبدخل في الفراغ الاولاني وبعمل عمود ما كملتوش، عمود تاني وبقفل وبطلع 1 2 3 بدخل في الغرزة الأولانية من السلاسل وبعمل غرزة بيكو وباجي أدخل تاني وبعمل عمود ما كملتوش وأدخل أعمل عمود تاني بالشكل ده، بقفلهم وبطلع 1 2 3 بدخل في الفراغ التاني وبعمل عمود وما كملوش العمود التاني وبقفلهم بمنزلقة، واطلع 1 2 3 وبدخل في اول غرزة وبعمل غرزة بيكو وبدخل واعمل الاتنين العمود التانيين 1 2 وبكملهمش الا بمنزلقة بالشكل ده. بعمل غرزة بدخل برضو في الغرزة اللي وراها بعمل 2 عمود منفصلين 2 سلسلة وفي نفس المكان 2 عمود تاني، بكمل بنفس الخطوات لغاية لما اخلص السطر بتاعي. تمام. وارجع لكم تاني. انا كده خلصت السطر بتاعي، وعشان ابينه اكتر اهو الرسمة بتاعت السطر اهي. تمام. غرز البيكو وغرزة اللي في النص اهي. تمام. بنكمل لغاية اخر كده بالشكل ده، وبعدين باخد غرزة سلسلة وباجي اقفل السطر زي كل مرة، ادخل في السلاسل التلاتة الاخرانية بمنزلقة وفي العمود وادخل كمان في الفراغ وبطلع 3 وادخل اعمل عمود وبعدين 1 2 و2 عمود تاني. انا بالشكل ده بداية ديت في كل مرة ببديها. الجزء الرسم بتاعتنا بتاعت الفستان بتتجزأ في الأربع خطوات دي 1 2 3 4، وبعد كده بنكرر الخطوات مع بعض في كل مرة من 4 خطوات. بعمل 1 2 3 وباجي هنا باخد الخيط وبين الاتنين دول في هنا 3 سلاسل بدخل فيهم بعمل عمود سلسلة واجي اعمل عمود تاني، ودي البداية الاولانية بتاعت الجزء دوت. هنا بعمل حرف الفي وبعدين بعمل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، دي البداية. فبعمل 1 2 3 وباخد الخيط وبدخل في السلسلتين دول هنا 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس المكان. تمام. اهي الرسمة بتاعتي بعيدها، بس اشيل دي كده اهي. كده انا بعيد الخطوات بتاعتي الاربعة تاني. او دي اول خطوة بعمل 3 سلسلة 1 2 3 وباجي في النص بين غرز البيكو هنا في 3 سلاسل اهي في النص بدخل فيهم واعمل عمود سلسلة عمود تاني.